لا شوف شوف يا عودي، 8 kill، 8 kill. السلام عليكم. مثل ما بتعرفوا نزلتنا مهمة خاصة عليها 10 جواهر. هاي المهمة بتتطلب انك تقتل 50 شخص. راح اختار البطل المناسب بال map المناسب و let's go. okay nice. اوه ماندي يا شباب، فكرة ماندي كثير حلوة بسبب السوبر يلي عنده. ممكن استلم زاوية و yep استلم الكل. اتوقع هي افضل من ريكو، بس انا متعود على ريكو. yep yep اسحب كلامي. اخفي لله يا ربي. okay okay في super. okay تمام يلا ممتاز. لا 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 كنت بدت. اوه اوه تمام ممتاز ممتاز. انا وماندي عم نلعب لعب حلو. هو رجعت بالغلط بس okay. لا اله الا الله. 5 minutes later. اوه لا نقاطهم اكثر، نقاطهم اكثر. okay ال super كفو. بصراحة بهال map ماندي افضل، بس لازم اعطي فرصة تانية لريكو، صح ولا لا يا شباب؟ صح ولا لا يا شباب؟ صح ولا لا يا شباب؟ انا من الاساس كنت اختار ماندي، من الاساس كنت بدي اختارها، بس ما بعرف قلت امتع الكوريكو. اتوقع ماندي احسن. لا اله الا الله. لا. okay تمام nice nice. خلينا ننتقل ونستلم زاوية. اول شي نجمع السوبر، هاي اهم عامل. نحاول نجمع السوبر قبل ماندي الثانية مشان نقدر نضرب. okay ال super جمع، السوبر جمع، لساتهم هون بلحق اضرب عليهم سوبر. يلا okay حلو، ماندي راحت. هلا راح ارجع واوقف على تبعت ال heal. okay okay يلا ممتاز let's go. هلا لازم بس اوقف ضربة السوبر على التمام. ايوه فهمت عليك انك تحاول توقف الزاوية، ما راح استفيد شيء. 7 نجوم يا شباب، 7 نجوم. لا شوف شوف يا عودي، 8 kill، 8 kill. لسه يا شباب المهمة بأولتها، لسه ما وصلنا للنص حتى. اهلا وسهلا اهلا وسهلا. حاليا راح نستناهم هون ونفعل الجهاز مشان اضربهم. okay وينهم لحد الله؟ okay اجوا تمام يلا. okay حلو حلو تمام منيح رجعت، ولكن السوبر موجود معي. الله بنتقل بستلم زاوية وبضرب ال super. okay okay ال super الثاني يلا على المادي الثاني. تمام ممتاز ممتاز. الثالث اوه لا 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 روحنا روحنا. اوه sheesh. الوضع صاير كتير صعب يا شباب، لاني عندهم لو ومعهم كمان البطلة ايف، فلهذا السبب لازم ارجع احاول استلم الزاوية. okay انا هلا جهزت الجهاز يلا. okay ال super اوه راح. okay okay يلا لسه في امان. اوه 19 20 يا شباب، كل واحد ونحن بنموت حرفيا، كل واحد بنموت. okay ديروا بالكم 18 19 يلا يا شباب يلا تمام تمام. ديروا بالكم من ايف. حلو اوه لا لا يلا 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 انتقلوا انتقلوا. اوه لا والله حرام بالله عليك كل واحد. ايوه شكلهم الناس عم يختموا مهام هاي اللعبة بماندي، لان كل فريق عم ينزل ضدنا عم ينزل فيه ماندي. okay يلا راح انتقل ونبلش نكون جاهزين. راح افعل الجهاز مشان يضرب اكثر من بطل. ايوه تمام تمركزنا. سوبر يلا هي kill، super الثاني هي kill، الثالث سوبر، الرابع okay super، كمان سوبر، كمان super. okay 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 let's go يا شباب easy. هيك بكون خلصت حوالي نص المهمة. نفس الأبطال ولكن الفرق البطلة جديدة والجيني. تمام، والخطة المعتادة اننا ننتقل ونجهز الجهاز ونضرب. حلو تمام. ماندي واقفة بعيد وانا واقف هون، لازم احاول اجمع السوبر حتى اقدر استلم الطرف كامل. okay okay السوبر صار معنا يلا. اوه لا روحته. معلش معلش في امل ارجع اجمع هاي الجهاز. حلو في امل يلا بس بس لا بس لا. هو انه في امل yep، صحيح انه هن 16 من 20 ونحن 5، بس في امل. Oh shit. Here we go again. ما بلعت بلعنا بالله بلعنا والله بلعنا. ها احاول انتقل. okay لا لا تخميناتي طلعت صح يا شباب. الناس عم تلعب بالبطلة ماندي من شان تخلص المهمة، لان هي حرفيا افضل بطلة مناسبة لهال map. okay okay يلا بسم الله خلينا نكون جاهزين. يلا هون البطل تشاستر اتوقع السوبر تبعه راح. ايوه ممتاز حلو. تشاستر اوه لا هذا اللي خفت منه. هذا خفت منه يا شباب. وضع تشغيل السوبر لتشستر، هن عرفوا يختاروا البطل المناسب في المكان المناسب. حلو تمام، ما توقعوا ابدا. يلا ابلع، ما راح تربحوا، ما راح تربحوا ابدا. لا لا لا، سوبر تاني، ما توقعت اطول. وضع ايف هون ما عجبني ابدا، هي بكل المابات وضع ما كويس ضدنا، اذا الارض مليانه مي لهالدرجه يعني. بس okay راح احاول اعمل نفس الاستراتيجيه. okay ارجعي ايف ايف ايف، لا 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 السوبر عندك. okay لحقت حالي ولكن الجيني راح. ايوه تمام ممتاز، ماتت. هلا بننتقل، ايوه انت قدامي، هلا بلحقك. okay وينكن وينكن؟ ما في حدا. ايوه حلو حلو حلو، المكان اللي حاطه فيه الانتقاله ممتازه ممتازه. وين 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 رايحه؟ موتي ايف هون. ايوه ايوه خليني ارجع لمحل ما كنت. سوبري let's go. حلو معلش معلش، بالنسبه لهم اكثر ولكن في امل، في امل كثير كبير. okay حلو تمام، اتوقع قتلت. يلا let's go يا حبيبي. ممتاز، راح ابلش اول شيء انتقل. انا بفضلهم انه ينطوا مثل ما هلا عملوا مشان اضرب ضربة الجهاز وتنتقل على اكثر من واحد. حلو بسرعة بقعد بجمع السوبر وبضربه، ولا لا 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 بس قتلته. Really nigga؟ وبعدين يا شباب، وبعدين خلينا ننتقل. اوه لا لا عم تستنانا هون، عم تستنانا هون. حلو هلا بس بدنا سوبر. لا مع سوبرة بيبي، مع سوبرة بيبي، مع سوبرة. 2000 years later. لعبت كم game واتوقع هذا اذا جبت فيه عدد قليل من الكلات راح اخلص المهمة. راح انتقل واكون جاهز لاي حدا. باستر مرة تانية عم بيحاول يعمل نفس الخطة ولكن راح انتقل قبل. okay حلو، صار lag كتير قوي. عموما راح احاول اضرب ايفي اللي هون. okay دمجناها واحد وراح انتقل مع الشباب، ولكن خليني شوي اهدي لاني شايف الوضع كتير صعب. اوه لا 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 لا, لا. البطلة هون مع السوبر تبعها. okay خلينا اكمل طبيعي. يلا ننتقل. باستر لساته موجود هون، فعل السوبر ولكن باتجاه الخطأ. ايوه ايوه سوبر سوبر سوبر. خليني ارجع. 17 20 19، كل واحد بنهزم، كل واحد بنخسر يا شباب. خسرنا. People get a move on. I'm taking shots at the enemy. I'm gonna make it to the top, leave a legacy. If I got something to say, you better let me speak. Turn it up a new degree, bitch you ain't seen anything. I pop off with the new rock, electronic, blow the sonic roof up. I'm too honest when I take a few shots. They're too toxic, need to take the noose off. And you cannot save me.